لكن من كثر ما خايفين لعبوا ال triple طناخه وحيجحفلوا ال triple. انا متاكد، ها عم جحفلوا، ليك قيد الجحفله. على ال triple، على ال triple. ارحب يا كبير، ارحب يا التاريخ. عادي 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 عادي. حبابة. عادي، مو مشكلة، مو مشكلة، مو مشكلة، مو مشكلة، عادي عادي. كريم وصاحبي، خلاص بالله عليك، والله والله وجودك كافي، ربي مو يسعدك. مشكلة، مو مشكلة، مو مشكلة. طب قفاز. طب اذا كانت هاي قفاز ينهى الموضوع. اذا كانت هاي مو مشكلة، وين المشكلة انت عندك؟ ليش كريم صار يضرب مخفي؟ مين كريم رفيقي؟ مو كريم اللي بتعرفيه انت. لا لا، مو كريم النار ابدا، لا لا. لا انت بقى متابعه وعم تشوفي. لا انت توك قلت. كريم، ايه كريم. انت توك قلت. ما في غيره، هو اسمه كريم. بعدين ليش محطوط في ذاكرتك الولد بس هذاك؟ يعني عادي، في كريمين كثير، في كريم كثير. كبسوا كبسوا شيروا، كبسوا شيروا. ما عندكيش جواب. كفو كريم، خليك ضغطهم. حبابة. جد انت جيتي على ليبيا قبل هالمرة او شو بتعرفي عن ليبيا؟ كبي المزح. كريمو. ارحب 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 يا كبير. هلا هلا ابن الجزائر. هاي حبابة. سيرين. حيهم يا ابن الجزائر. ها حبابة. سيرين يا بعد روحي. بتسوي حالة كريم. عفافو، عندك قفاز عفاف؟ عندك قفاز؟ افقع وجهك زي ما قلت لك، بعد حطيت قفاز حتحطيه. okay شكرا عفافو. فطومة عندك قفاز كمان؟ ايش في عندك؟ كريمو حب كبير والله. ها مكبسين مشيرين والله، شكرا شكرا شكرا. بيجي يا جماعة، نحن top 6. انت حاليا اصلا عم تلعبي مع ال top 6، يعني انت كيف لك وجه اصلا تطلع علي؟ انت قاعد تلعب مع ال top 1، اقعد. مين top 1؟ اقعد، انا ال top 1، اقعد. انت اسمك انا؟ انت اسمك شاكر محظور مؤقت؟ انت اسمك شاكر محظور دلوقتي؟ اقعد لا تهايط. وين top 1 اخوي؟ top 1. شاكر. سيرين والله العظيم. يلا الحكم الاول. الاسد ما يشتغل على القفاز سيرين. احكامك. خلصت العزاء؟ احكامك. الحكم الاول. تقولي انا سمكة لمدة دقيقة مع الحركة. الحركة. ولا يهمك. الحكم الثاني. تحكي مع سيرين ولا تحكي معي؟ إذا تحكي مع سيرين خديني معك عشان نحكي سوا. صوتك ولكم. بس ولا يلا الحكم الأول، تقولي أنا سمكة لمدة دقيقة. والثاني. مع الحركة أنا سمكة، أنا سمكة، عرفتيها؟ الحكم الثاني. الحكم الثاني. الحكم الثاني. المشكلة حكم البايو سهل، أنا بدي أعطيها صعب لأنه score ي عالي. الحكم الثاني. الحكم الثاني 10 بخات عطر في تمك، بعدين تحطي يعني ما تكبي، تحطي مي تتمغمضي. لا والله ما انت ما توضى بيها زادي؟ خسرين اسويها. خسرين اسويها. الحكم الثالث اسدين. نعم. اسدين. ترى سكورات عالية نزلت يا حبابة. انت ما حتختاري الاسدين، اختاري العطر او انا سمكة. والله ما اقول لك انا سمكة الطير. عندي كالونيا، ما عندي. لا كالونيا بتموتي. لا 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 عندي، ما عندي عطر. لا لا ما عندي عطر. لا كالونيا، لا كالونيا صعبة. ما عندي عطر. طيب منين اقدر اجيب لك عطر؟ اغير لك الحكم، تعال اغير لك الحكم. الجرارات اذا ابي عطر ما تعال اغير لك الحكم. يخرب بيتها تحط كولونيا يا جماعة، تحط كلور. قاعد ادور عطر يا ولد، ما عندي عطر. طب تعال اغير لك الحكم. اغير لك الحكم تاي. ليش تغير الحكم؟ لانه ما عندك عطر. من ايام صاير كريم انت. من عند ما خش على عندي كريم. عندي كولونيا. يا عمي بدك تضري يعني؟ لا لا نفس العطر انا استخدمها، انا استخدمها. تستخدميها؟ تستخدميها بس ما تشربيها. ما نفذ لك سمكة وما سمى سمكة اوثمك. سمكة ما نفذ. طب اسمع غير لك اياها، طب اغير لك اياها. لا يا عمي هي ما بدها، شايفين؟ كم بخة؟ لا حطيها قدام الكاميرا، هاي ما تنحظري. لا لا قدام الكاميرا اتبند والله نور. انا سويتها كثير. والله اتبند. يا بنت انا سويتها كثير. كم بخة؟ 10. وتحطي مي تتمضمضي. طب تعي تعي، انا شو عرفني انه حيط؟ ليك انا مش غبي. شو انت سويتي 2 ولا 10 ولا شو؟ طب خلاص، طب خلاص تعي خلاص. انت تمام؟ انت تمام؟ الو، can speak English؟ أستاذ привет nasılsın؟ Hello. العب جولة. لا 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 انا بدي اروح، يلا bye. العب جولة. لا لا بدي اروح، لا. لا بدك تلعب جولة. لا انا قلت لك بدي اروح يا حباب. العب جولة. يا حباب قلت لك في ناس عم يستنوني. العب جولة. لا انا باوتيل وما بحسن اسوي احكام، ما عندي اعصاب. العب جولة. يا بنت قلت لك في عندي ناس عم يستنوني، يلا سلام. العب جولة. لا ترى ثاني مرة ما نفذت لك حكم، إذا تحكم وتمشي ما نفذ. اسمع اسمع اسمع. ولا مرة لعبنا هيك. يا بنت عم بقول لك يا بنت ولا ولد ولا ما ادري من هو. انت على فكرة ما نفذتي اصلا. والله نفذت. بختين سمعنا تشك تشك. والله العظيم 10 بخات. شو اصبعتك فيها six pack؟ والله العظيم 10 بخات. يا جماعة ألعب ولا لا؟ والله العظيم 10 بخات. يا بنت والله في ناس عم تستنوني، معلش غير مرة. لا. جيب المستوى وتعال. خلص. استني استني اسال متابعيني، استني اسال متابعيني. يا. اذا قالوا لي لا انا بطلع. معلش سامحيني، نحن ما اتفقنا على جولة ثانية. ليكي في ناس عم يقولوا لي العب، في ناس عم يقولوا لي لا. فشو رايك انت حبابة؟ والله فيها تكبيسة.